تعرف إن كوكاكولا كانت قريبة جدًا إنها تخسر اسمها بسبب قرار واحد اتاخد جوّه الشركة؟ في أوائل التمانينات كانت كوكاكولا رقم 1 في السوق، بس ورا النجاح ده كله كان في حاجة غريبة جدًا بدأت تحصل، اختبارات تذوق بتتعمل في الشارع بين كوكاكولا وبيبسي، وفي كل مرة تقريبًا الناس كانت بتميل لطعم بيبسي. القلق بدأ يسيطر على الاجتماعات الداخلية في الشركة، والسؤال اللي كان مطروح وقتها لو الناس بدأت تفضّل طعم تاني، إحنا نعمل إيه؟ القرار اتاخد مش بإضافة منتج جديد ولا حتى بتجربة محدودة، لكن بتغيير الوصفة اللي الناس حافظاها، تغيير طعم كوكاكولا بنفسه. في 1985 الاسم اتغير رسميا لنيو كوك. الشركه كانت واثقه، الاختبارات قالت لهم ان الطعم الجديد احسن، فالارقام كانت مطمناهم. لكن اول ما المنتج نزل الرد جه اسرع ما الشركه كانت متوقعه. خطوط خدمه العملاء ما هديتش، برامج الراديو فتحت المكالمات، ونفس السؤال كان بيتقال بصيغه مختلفه: ليه التغيير اصلا؟ وساعتها بقى واضح ان اللي حاصل مش نقاش عن تجربه جديده ولا مقارنه طعم، دي بقت لحظه اختبار مباشر انه هل كوكاكولا لسه فاهمه الناس زي ما هي بتقول. وبعد 79 يوم بس كوكاكولا عملت اللي محدش كان متوقعه، طلعت واعترفت ورجعت الطعم القديم باسم كوكاكولا كلاسيك. القرار كان مكلف ومحرج بس انقذ البراند. الدرس هنا ان الارقام بتقول لك الناس بتختار ايه، مش ليه بتختاره. كوكاكولا اعتمدت على ارقام صحيحه بس تجاهلت المعنى العاطفي للبراند اللي اتبنى على سنين. ولما البراند يبقى مرتبط بالهويه والذاكره، فاي قرار مبني على ارقام بس يبقى مخاطره على الصوره قبل ما يكون مخاطره على المبيعات.